السلام عليكم مشاهدينا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة انتم ووليداتكم وعائلتكم. اليوم البنات ان شاء الله غادي نهضروا على الوليدات. المدرسة دابا ها هي قريب توصل، على القمل اللي كيكون في المدرسة. العيالات الله يهديكم على راسكم، اش تضلوا ديروا اللي ما تشدوا هذوك الولاد وتقلبوا لهم ريوسهم وتشوفوا شنو فيهم وتداويهم ليهم. راه كاين الدواء ديال القمل، كاين الدواء، كاينه واحد الشيته تتحيد القمل، راه مشهورة ديال الشينوا، انا شارياها. كاين بزاف ديال العوامل باش تحيدوا داك القمل. العطلة الدراري شهرين هادي هما معاكم، وتخليهم عاوتاني بنفس القمل اللي يدخلوا به. واش تعدمتوا؟ راه اللي بنتها ولا ولدها فيهم القمل نوض تحزم، عطا الله الوصفات الطبيعيين. كاين الدواء في ال pharmacien، كاين الشيطه تاع الضو خرجينا لنا الشينوا الله يرحم ليهم الوالدين. يعني بزاف ديال الحاجات اللي عندنا الحلول نحيدو لوليداتنا القمل. واش انتي وحده كتحيد وحده ما بغاش تحيد؟ واش هاد القمل غادي ينقرض من العالم؟ ما غاديش ينقرض. اللي كنت حزمنا بايد وحده، كل وحده تنقي بنتها ولا ولدها، حتى وحده ما غاديش تباقي يبقى فيها القمل. راه انتي دابا كتنقي وحده ما كتنقيش، انتي كتنقي الاخرى ما كتنقيش. هذيك اللي مسكينه ضربات العذاب نقات، يا هي جاية مدرسه درك، ها هي بنتها طيبة تطلع تاني، يلا تحزم تاني تبدا تتحيد ليها، هذيك تطلي وهذيك تتحيد. علاش ما تشدوش بنيتكم ووليداتكم؟ الا كان عندهم الشعر طويل وغلبوكم قصوهم ليهم وحيدوا منهم القمل. راه القمل كيحيد. العيالات راه داك القمل راه كيحيد، راه ماشي ما تيحيد، راه كاين الوصفات الطبيعية اللي كتحيد القمل. كاينه هذيك الاله، دابا نسجلها معكم تشوفوها كي دايرة غزاله، ما تخليش ليكم ريحه الصبانه ولا ريحه القمل ولا ريحه تقولي. وما تغفلوش، راه الا غفلتو هذيك الغفلة اللي كتغفلو هكا كتلقاو الدري ولا البنت طلعت صافي، تولي طليك انت وطلي خوتها وطلي تتغرطي غارقة. ولكن الانسان واخا يتطلع، واخا تطلعي والله وقعتي ليه الارض لا بقى ولا بقى. ما خاصش الانسان يستسلم ويقول لك وراه القمل كاع كاين في العالم، وراه القمل وراه كاين كاين. ولكن اللي كون نقيتي انت ونقات الاخرى والاخرى والاخرى، راه غادي ينقرض القمل من القسم، ما غاديش يبقى. عيب كاع حشومه، والله الا عيب. هو راه ماشي من نقا، هو من جاي من الحداقه، من ماشي من نقا. واخا يكون راس نقي كيجيه القمل، ولكن منين يجي القمل واش انا نخليه؟ نخليه تيولي يهبط لها في حجبانها وفي حوايجها وفي شكارتها؟ لا، خصني نوض نتحزم ونقلب على الحلول اللي نحيد بهم هذاك القمل. كاينين زيوت، كاين دواء في ال pharmacien، كاين الشيتات، كاين الجراد ديال الحاجات، كاين وصفات طبيعية. ايوا اليوم ندير غدا ندير، والله لا بقات شي قمله ولا شي صبانه في الشعر. الله يهديكم العيالات، دلو نهار كامل على جموع ومخلين دوك الولاد تما يحكوا في ريوسهم. راه غير تشوفي الدري ولا البنت كيحك في راسو عرفي راه صافي تجدم. ايوا ديوها في وليداتكم شوية، ديوها في وليداتكم، راه حشومه وعيب، راه تيقلقهم تياكل لهم الجلدة ديالتهم مساكن. صحابو نتوما القمل زين، راه كياكل الجلدة، راه مضر، هو مضر، ما خصوش يكون في الشعر. شكرا على المتابعة مشاهدينا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الله يعاونكم، الله يسهل عليكم.